ابو شاهين. حلو. ابو شاهين. الاكبر ما هنيتنا على new look، لا انت ولا فيصل. ترى ابو راد من البارحة قلت لنا عليه. ابو الاكبر بعد وقف. ابو ابو الاكبر، ال new look شنو؟ قلت لك منور من البدايه، اول ما فتحنا. لا، منور واحد، new look تعلق عليه. يجنن يجنن يجنن. يعني ايش رايك بيه؟ شلون يعني ويا اللحية وهاي؟ تشجيع. والله يجنن. لا، لان هو ما مقتنع به رائد، بس هو حلو، بس رائد ما مقتنع به، لذلك اللي لا، علي المنصور ما مقتنع، انا اعرفه من يجامل. لا لا، وغلاتك حلو. يلا. وغلط. انا ربعي يقولوا لي موت. اي والله حلو. والله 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 والله، كلش كلش، يعني ترى متناسق ويا الجسم. بس ويا ذولا اثنين دا كتبوا لي فيكتور فيكتور، تعرفون لي بالبوبجي فيصل. لا لا، لا حول ولا قوة الا. لا والله ما عليك، والله والله حلو بالعكس. يا حول الله. لا، يشجعوني والله. الشعر يقول حلفه وامنت قابل افتش قلوب. ويلي يا ويلي يا. يدوي موسيقى ناعمة رحم الوالديك، واحنا راح نجي للبصره ترى للصبح، لا تقول نام ولا ابد، بالحديقه اقعد اريد. عندنا ظروف. ايوه، بالحديقه اريد. ظروفنا صعبه. عندنا ظروف، مو اسم القصيدة؟ اي. اي. ورا راد حضر نفسه قصيدة، وفيصل لازم هم شوية اذا يقدر، بس اليوم ما يعني اليوم ما راح ما اليوم استشهاد لمن؟ لا، انا موقف والله والله. يعافي عليك. ابو شاهين، انا موقف العشر الاواخر كلها احتراما، يعني ليلة القدر واحتراما لاستشهاد الامام علي ملك. عليه السلام. عافية عليك. واجب علي ملك. وواجب على الكل، حتى ربعي، تخيل يعني حتى ربعي يعني معروفين وياي بالقستات انه نغني دائما، نجتمع اربعه، حتى يعني انه وصلت لهم الفكرة انه يعني. اي والله، فهذا اكثر ملك. احترام وقصب ما علينا نحترمه صراحة صراحة يعني، والله ياجر الجميع ان شاء الله. الله يحفظك. اي والله. ابو شاهين، انت كل ما لك علاقة. ابو الاكبر، شنو هاي؟ جيبوا مكوم علينا. شو اسوي؟ اقول لك وصلت المزمزيات؟ اللي يشوف الموت يرضى بالسخونه، بيني وبينك هاي السخونه. على المنصور عباك بالدوام مو بالبيت. شغل رائد ما منتبهين. اي، مو دا اقول حتى القلاص مبين من القلاص، عرفت والله. رائد اكو شغله ما منتبهين، والله صايرة موجود. اي ابو شاهين. ما منتبهين، ثلاثتكم ما منتبهين عليها. بيك. طيب. شي بس المقرمش. لا، ويحضر الميكروفون بعد. سواء صوره وصوت المقرمش. اي، هو ايش اقول لك، يحضر الميكروفون. ابو شاهين، الشبس ادارة فيسبوك، ادارة تيك توك تحضره ترى، دير بالك. لا لا، هذا العراقي، هذا العراقي مو ليز. لا لا، منتج هذا بلدي. البتيتة بلدي. مالتنا. اي بلدي والله. نفس الصلاة ابو البرنامج اهدى باجل. شلون قالها من كل قلبه، المقرمش. ابو شاهين، من هو الصيني ابو شاهين؟ الصيني ابو البرنامج شاربك ازينه. شاد ويا البرنامج. يوتيوبر بي يا معود. شاد ويا البرنامج عليكم. شاربك ازينه، انا ابو لا. شارب. لا، رجاء رجاء، لا تحكي عليهم، ما اقبل. اذا سووا شباب ابو شاهين ترى اذا تبندوا احنا ما لنا علاقة. شواربكم ازينه، وانا ابو شاهين. والله. بصدر. مجند. صرت فنان بعد، اذاعة وتلفزيون برنامج. بس اذا فنان، حاول تلقى هاي الشدة وعلى الشماغ مو طبيعي. حلو حلو، هاي دخول شعر، اذا فنان حاول تلغى هاي. يا هي. ده يحكي على الشراويه. ايش بيها؟ خبر. بالعكس، حلوة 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 ابو الاكبر، ترى حلوة. ما لها. حلوه، بس انا مشكلة نعم. عندي بعيوني. بدول قلبك. أنا انا مشكلة بعيوني. لا، فدول عيونك ابو الاكبر، بس هي حلوة يعني. لا لا، حلوة والله، حلوة حلوة. عندي صارت يعني. شاهين. فيصل، شو صارت يعني؟ والله. يا الله، جا message من عمار الكوفي، خل اشوفه وجهكم شباب. على راحتك على راحتك. إيه. يلا، ليش ما تحط لك تليفون ثاني يا رائد؟